بنقول بمسك الختام وتاننهي هالسهرية، إن شاء الله بزول الظلام عن هالأمة الإسلامية. إن شاء الله بيزول الظلام عن الأمة الإسلامية. إن شاء الله بيحل الأفراح على الأمة الإسلامية. إن شاء الله بتحل الأفراح على الأمة الإسلامية. إن شاء الله بتحل الأفراح على الأمة الإسلامية. الحمد لله صار اتفاق بعد الهجر والفراق، نتمنى حنا الوفاق بوحدتنا الوطنية. إن شاء الله بتعم الأفراح للأمة الإسلامية. إن شاء الله بتعم الأفراح للأمة الإسلامية. أو بدنا شعب بإيد بإيد نمشي ونفكفك للقيد، ومن عبر الفجر الجديد بدنا دولة وهوية. إن شاء الله بتعم الأفراح في بلاد العربية. إن شاء الله بتعم الأفراح في بلاد العربية. إن شاء الله بتعم الأفراح وشعب بلادي هو يرتاح ويظل يغني سواح وعنوت الموسيقية. وإن شاء الله تعم الأفراح على الأم العربية. إن شاء الله بتعم الأفراح على الأم العربية. إن شاء الله بنطلب رب الكون يروح لأهله المسجون، ونخلص دمعي العيون نشفى دمعة عيني. إن شاء الله بتعم الأفراح على الأم العربية. إن شاء الله بتعم الأفراح على الأم العربية. إن شاء الله بزول الاحتلال ونعيش احنا بهداة البال، مش مهم ينقص المال، المهم نعيش بحرية. إن شاء الله بتعم الأفراح على الأم العربية. إن شاء الله بتعم الأفراح على الأم العربية.